عفوا. Okay، ما اسوي ما شيء. اسوي شيء، ما اسوي شيء عمو. ليش جاي ملعودة؟ يقتلني بيها ومسح ال inventory مالتي. جابر، بدك مكانك. صار تدلل تدلل. Okay. ليش تضحك؟ ويلي، هذا ما يتفاهم، هذا ايش بيه اليوم الدار؟ جاب. Okay. تعال، شو تسوي هنا؟ مو زعزي. رجع العودة. رجع العوده. رجع العوده، okay. اويلي، damn يا زعزي. الهيبه مال دار. هاي شنو شباب، ايش قاعد يصير اليوم؟ ننزع الزي. زي. هاي شنو؟ لا، هذا مو guard. اجا هذا مو زين. guard، هذا اذا ينزع guard. الزي هذا مو لا لا. المثلث. guard عندك. لو خلاص. المثلث راح تنزل. اذا هذا مو المثلث. مرة ثانية. هو هو. شنو هاي؟ منو هذا؟ والله كنت شاكو. هذا هو علي هذا شاكر؟ المثلث. هذا سكنه، بس هو لو مو هو جزء، بس سكنه. بس وين اسمه؟ اسمه ماكو. سكنه لو مو سكنه. سمعني صوتك. فاضل شاكر. الشباب مره قصتكم، سمعني صوتك، افتح المايك، يجوز واحد لابس سكنه جاي الشاقه. اي، ممكن. وردة وردة وردة. ممكن. احكي احكي احكي. Okay، قال انزع زيك، اعطيني زيك وهذا ال skin مالته. اخ لو عندي مواردي، اخ لو عندي ليش مواردي. اسمه guard؟ ايش اسمه guard؟ صدق اسمه guard، مجرد لابس ال skin وال skin يضحك هم. بس يا شباب، ظاهر يعني قال له انزع زيك. كنوع من انواع يعني هذا الشيء العقاب الحقيقي. لبسوها إيه. الملابس لانه يعني skin حبيبي. اتوقع والله. يريدون يضوجوك كركوي. وغير إيه، كذا إيه، أتوقع إيه، ماشي إيه. قلوب. شباب، ليش ما قاعد يحكي؟ يتحول. تكلم تكلم، نعرف انت لو مو انت. السلام عليكم. ما جاء. هو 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 المثلث، هو المثلث لك، هو المثلث، هو المثلث، هو هو. حبيبي. طلع. عرفت ثاني منو؟ هو علي المثلث. شاكر لعب ماينكرافت. Okay. تاج راسك هاني. جاوي. خسي تاج وتعقب. راسك. خسي وتعقب، والله ايش دخلك هنا؟ تريد ننزل 1 في 1؟ يلا، جاهز؟ ها؟ حلو. جاهز أنا. يلا يلا. جاهز؟ بالحقيقه لو باللعبه انت لا، باوع باوع باوع. ها، دائرة دائرة يحكي، دائرة يحكي، دائرة نسويها يحكي. بالحقيقه. لاقي لاقي. رايك؟ يلا قدام. شنو هاي؟ هذا شنو ال guard؟ ها عوف، هذا صارت شوي يا لازم عيال، والله تصير. صارت. ما يعرف، ما يعرف، بعد جديد عوف. ما مشي مشي. بعدني بعدني. سلك. صارت والله صارت. انا اسف. ماكو حرب وجودي. ماكو. تردون تتحاربون، ابقى عند بتصفون بيها مشاكلكم. شو وديني هذا بالحلبة. كوري لو والله حتصير حرب. شنو وين؟ ها؟ لا ماكو شيء، ماكو يقول شيء. عليك، يقول عليك يحكي كوري. تعالي قلت له لو بس قادر علي انا تصبوني. ويلي حتصير يحبني يحبني يحبني، يعشقني عكسك. اي. مكروه، انت مكروه. حقك، لا لا، هو شكو واحد اذيه يحبك لان انت هم من اذيه وهذاك علي اذيه. شاكر هذا كيف دخل ال server اساسا؟ يا منو سحبني؟ ال guard. ما مصطفى. دا ابني. ها علاوي. شلونك؟ شلونك علاوي؟ شلونك عين ابو الصوف؟ منور ال server. ابو الصوف. وراك حبيبي وراك. حتى نعطيك غراض. هلا نعطيك عنادة. دروع، نعطيك دروع. اي طين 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 طين. اي طيدرو. طين. تعال تعال تعال. على عناد الباقي. هذا stack diamond هذا. يا ولد ايش راح اسوي؟ باشا. عمو guard. هاي سوي لك شغلات. إيه، هسه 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 جاي جاي جاي. سوي لك. تعال تعال، اوقف. ليش تبطل كيفك انت؟ ها قاعد اساعده جديد، اساعده قلت. بعدني جديد، بعدني جديد. بس لا امسح. ابو هو يعطينا، هو يعطينا. بس. كرك دروع كرك شباب، golden apple، سلام. لا مسحل. سلام جايك. يا عيال. أنا أصفق، أصفق. وين اروح انا؟ ويا وين من أبغى اصير؟ ويا من اصير؟ عاكب اني من جد ما تاكلن. ويا من أصير؟ وانا المتسابق الثاني. وين اللي ببالي؟ وين اجيبه؟ اجى العم الثاني، ليش دروع chain؟ عداله عداله. دروع chain. عداله عداله. صعبك ما سرعان. عداله، اي جديد. عدالة. جديد. وسيف كوبر. جديد جديد جديد. شباب، افتح ساحة. ساحه، افتح ساحه. هم جارتهم. قاعد مع صعبة ابو يرضى الاثنين الكل يموت. Okay. تركي ينزل. ولك دروع netherite. ليش هيك صوته؟ وين العم؟ سلام سلام. هاك هاك، اخذ اخذ، روح روح. طيب جاهزين. وينه؟ شباب، انا ويا الاثنين، انا وياهم اثنينهم. وينه؟ لابس ابيض. وينه؟ لابس أبيض، لابس ارفع أبيض، راسك قدامك، لفوق قدامك. حتى تشوف. وياهم أوقف، اثنينهم بدون قوانين، شباب. لو بدون قوانين. 2 1. okay. تعال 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 تعال. علي هذا يوم شاكر على ضد الميت. السلام. هذا يوم معلم يقمن. ابلع ابلع، ارجعك على اللوبي. بعد إنك قتلتك شنو طبيت وين؟ وين ما تروح تقول هذا عمي. okay. خسي، واذا اكلت لك اصفيك. okay شباب، وين قاعد يتعاركون علي شاكر وسلار؟ اثنيناتنا خرا. اوه اوه، دربني مصطفى. اثنينكم دربكم مصطفى، ما تشوف مو زينين. ضربه بالنذر رايت شباب. ارجع على اللوبي. اوقف اوقف اوقف، من اتدخل؟ ما حد. واحد يتدخل مو؟ ما حد. ما حد دخل، لا ما حد دخل. اكو واحد اتدخل بحلقه، من اتدخل؟ لا ما حد دخل. ما حد، ما حد. من اتدخل؟ دخل. هو احترق بس ما حد. شلونك حبيبي؟ شنو هاي تغلط من يعني؟ اتدخل؟ وقعتك بالقاله ولا؟ انا كنت بعيد. انا اريد الفار. من واحد اتدخل؟ وقعني. اعترف. بقول لك تعال. فجرها انت جرها. صادق. والله لا، بس مو اني جرها، جرها. مو اني، ما حد اتدخل، ما حد اتدخل، كنا بعيدين، كلهم بعيدين، كلهم بعيدين. واحد حرقه. صدق هو احترق، انا شفته إيه، صدق يحترق، احترقت، بس شفت؟ بس ما شفت؟ ادري شلون. هذا اي صحيح، الكوبر، شفته ترى شفته السيف يحترق. الكوبر، لا اسمع، السيف الكوبر يحرق. هذا سيفي شباب، سوسو سيفي. غشاش ترى. والله شو الغشاش؟ سوسو غشاش سوى دروعه شغله. دروعه اقوى والله. شو الغشاش دروعه. يعني القتال وممنوع تاكل انت. مربع. okay. ليش ممنوع اكل فوق ما دروع ابيض؟ ما يدري مطي سيف يا netherite. زين. نسوي اقوى round شيء. round ثاني. مطي اقوى سيف هذا بالعالم. test ما يحس. 2 كيف؟ 1. okay. دقيقة. okay. دقيقة. حلو. okay. دقيقة بعد ما نبلش. بعد ما نبلش ضربات ثلاث ضربات وبعد ما نبلش. محرم. بعد ما نبلش. بعد okay. ما نبلش. okay، والله المفروض يموت سلار، راح يحول على السيف سلار، راح يحول على السيف. انا ابتعد شباب حتى ما تنذب عرفت، براسي. واحد يقدر على الثاني، ما عرفت. انا ابتعد. دروعه اقوى، وين العدالة قار؟ عدالة غير الولد جديد، الولد جديد، ولد جديد. سلار يريد يوقع بالفتحات. بعد ضربه، بعد ضربه. عمو كركي تقدر تفوز عليه بالخبرة مال السنين. okay، يحاول يوقع بالفتحات. يلا. تمام. شو هو ياكل؟ ها شو ممنوع الاكل؟ يلا. شو هو ياكل وخر. قار؟ شو صار؟ وخر، لا تمشي وراي. هو قال لي اكل. وخر. مسموح. مسموح. مسموح يعني هو مسموح لواني، لا وين العدالة؟ انا بعدني جديد. طاولة شباب، طاولة. اي بتروح. واحد كل، واحد netherite كل. وسيف netherite. يا العدالة. GG. خبرة. استخدم السيف لطيتك اياه، استخدم السيف، مو ساعدتك. كذا عدل. ساعدتك ساعدتك يا حبيبي. مسموح الاكل، انت اكل تفاح. انا كنت تفاح؟ اكل تفاح. ساعدته ساعدته، ليش ما يستخدم السيف ال netherite مثل قبل وايد شوي؟ تزيد. شكرا. okay. حلو وقعه، اقعد اقعد، استريح استريح. okay. خل اقوم. بعد شوف الفرق، قوم اوقف، قوم اوقف، شوف الفرق. لا حبيبي، ما اريد. يلا قوم اوقف، يلا. جاهزين؟ غير عادل شباب. يلا. عادل لان لا، علاوي ايش قد جديد. المفروض هسه؟ واحد كل، واحد. واحد كل. لاعبين. يلا خلينا نشوف. 2 1. okay. بدروع ابيض، وينه هو؟ انطلق، عندك سيف لا، لا، netherite ياكل سلام. golden apple مطوره. okay بدا ال fight، منو ينتصر شباب؟ ما علمك ذاك الواحد زين. علمني. من تاج سينتصر؟ راسك علمني. تخسي تخسي تخسي، انت تعلمني من تاج راسي. لك سوسو سوسو. لك شوشو، لك إيش وقت- شوشو، لك انت إيش وقت تبوق تظل اللقب ربي اللي انا بيه؟ اطلعه الك، اللقب انا اطلعه الك، تشيل النقاط وها هي. بس نسيت بكيه بكيه. لا. كفو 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 كفو. استريح. مع حسام هذه المعركة بفوز الكركي. ابلع. okay. لا ما يصير، لا. الدرب تعال، مسابقة ثانية. تدرب. البطل اللي يتدرب 20 سنة ويرجع. كفو كفو. شباب شباب، كفو كركي، عندي كفو. اقتراح لكم، عندي اقتراح لكم. please please. اتباع اعصابك اعصابك. Minecraft انت فزت ثاني. عندنا ملاكمه الله. ها ها اي راح اموت. شنو؟ هسه يعني من هذا ابو الاي. يعني عيشوا حياتكم يعني. ها لا، موجود موجود. لا، ما يعيش حياتكم كيفكم، لا تعطي تصرفات من يمك. مو شفتك ما موجود يعني. قلت المسابقة الثانية. Okay. صور مطرق علاوي. شوف له هاي الحركه الحلوه. هاي هاي. شنو هاي. المسابقه هاي. الثانيه؟ هاي هاي. يعني اللي يلبسك كم مره يلبسك يعني على ما تتعلم. يا اخي اريد قلوب كل شيء، حتى رقص رقص اريد تعال قلوب. قدم. Okay. ضربه. شنو المسابقه؟ ايش راح يسوون شباب؟ سيفي خليه شوي يمك. وخر مساحة. وخر مساحة. ليش الدفع؟ ليش الدفع؟ اعطي مساحة يا حبيبي. هاي شنو هاي؟ خليه. برجع يحشون خشب. تحت خشب البناء. ينصدم من يشوف خشب. تحدي البناء. تحدي البناء؟ حلو. نعم. هاي لعبتي. فرق inventory، فرق مساحه. خليه السيف يمه ايش راح يساعده نبني شباب. قاعد؟ شنو اللي راح نبني؟ تبني بيت. بيت. افضل بيت إيه. يفوز بجائزة. حلو. Okay حلو. من هذه الموارد اللي انطيتكم اياها. طب مسموح يلا. المساعده؟ يلا يلا. والله هي. بس اوقف اوقف، ايش قد مساحه البيت؟ وقت تاكل وماكو. إيه، خليه يصب لك. 100 متر. معكم. نبلش هنا. يلا بلش. مساحتي يا حبيبي، وخر خلينا عنها. نشوف. شنو مساحتي؟ يا مساحتك. روح هو استوعب. شباب هو سلار يعني بناء جيد متواضع، وعلي شاكر جديد، فعداله نوعا ما، فخلينا نشوف النتيجه. خلينا نشوف. بيدك. وسوي له دعم. خلينا نشوف. مو جاي اقول له تعال اخذ حقك بيدك وملاكمه، ما يقبل يخاف. اقول لك انت تساعدني واسوي لك دعم، تحب الدعم انت. لا لا، بدون مساعدات قاعد بدون مساعدات. يلا يلا اعطوهم مساحه، خلي يبنون، اعطوهم بس مساحه. شباب شباب شباب. شباب بس فرقوا لي. هوسه، بنريد هوسه. يلا يلا. اعطوهم مساحه. تعال انت مشارك. انا مشارك، يلا كيفك؟ مصطفى ويانا؟ كيفك؟ ياك احنا نصوت مو؟ نشوف. بس بالخشب. نعم. افضل بيت، افضل بيت، تمام. تصل الموارد اللي انا انطيتك اياها. Okay. يلا يلا. عمو قاعد كراسي كراسي. شنو هاي؟ للناس التحكيم. والله يراد لها قاعده هاي شباب. ماكو حاجه، ماكو حاجه. اول شيء خلينا نشوف شنو نقدر نسوي، شنو نقدر 7 نسوي. 8 هذا 9. اذا نضربه axe ايش يطلع عندنا؟ شوف والله. خل ركز يا حبيبي. وردي، لا مو حلو. ركز يا حبيبي. زين هذا شلون؟ هذا ابيض حلو ما الابيض. عندي شباب، ما عندي ليش؟ شباب. شنو؟ قاعد ليش؟ حبيبي. زين، شباب، زين، شباب، أي زين، شباب؟ تعال تعال. اذا هيج غير قصدك؟ ما عندي axe. ويا هذا اللون ما عندي axe. يطلع حلو. زي كذا، شوف زي كذا تقشر. الشباب لا حد والله يساعد يطلع الشباب. يطلع يطلع لا لا حلو. لا عادي مسموح. يلا يلا خلينا نبلش، خلينا نبلش، خلينا نبلش. هو مسموح بس لا حد يساعد، انا صاحبكم. 1 2 3 4 وين ال axe؟ 4 5 5 بيدك بيدك لا. 2 3 4 بعدين هاي بعدين 5. بالاخير بالاخير. شباب انا همين axe، انا همين axe، اذا كسر خشب. باشا باشا. 1 ليش حفر؟ 2 ليش حفر؟ ليش يحفر؟ ليش يحفر بالقاع؟ 4 5. كيفك كيفك. لا لا إيش ممنوع، عليك ممنوع يا الحفر. بس بناء بس كيفك؟ بناء. Okay 1 2 3 4 1 2 3 4. كسر كسر بس كسر. عندنا 20 دقيقة. راح اسوي سريع شباب، راح اسوي سريع. نعم. نساعدك سلار؟ راح اسوي سريع شباب. لا لا. تعال ابو تيب، تعال تعال. Okay انا المفروض يعني احسن واحد فيهم شباب. إيه، خلينا نشوف شنو يطلع ويانا. تعال تعال لك. احبك. راح نجيب لك اشتغل اشتغل. جام جام راح نجيب. 1 2 3 4 5. يقول لك عادي غير لون خشب. يصير نفس اللون هذا. لو ما يصير. تعال. المسابقة. اشتغل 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 اشتغلوا. صبح الله الارضية. ملوك. تعال انت يا من، تعال تعال. تعال تعال. عافية. عمو قاعد عمو قاعد بصلح عافية ارضيه. بالابطال اشتغلوا. صالحوا صالحوا. ابشر ابشر سمع طعن. وذاك اللوم. حلو انواع. تيبو ايوه. اي طرف اي طرف اي طرف. وانواع الغدر والخيانه. دقيقة دقيقة دقيقة. استخدمه. اهلا. لا مو منا علي منا. شاكر وينك علي شاكر؟ Okay خلصنا تقريبا شباب، خلصنا خلصنا. جبت لك شغلات تساعدك. عافية عافية صديقي عافية. بس. اشكرك اشكرك احسن كارد، اشكرك. عمو قاعد. شنو البيت مال مصطفى ملك يا البناء. اشكرك اشكرك، شهاده شهاده. Okay. رؤوسها. حبيبي guard، شو هذا؟ شو جايبني بكوارتز؟ انت مو طيتنا بس خشب. حبيبي قال لك هذا ابدع، منين ايش عليك؟ جبته؟ هذا منين جبته؟ انت اعطيتني اياه، انت اعطيتني اياه، انت اعطيتني اياه. ما انطيتك اياه، ما انطيتك اياه. حرقت عليك ابلع. واحدة من الاثنين لو علاش ماني مقاومة. مو نفس مالتي ابيض؟ زين شباب، لا، مو نفس. الداخل. هذا حجر، هذا حجر حجر. مو خشب هذا. اي حجر، حياره اي. راح شو يستهزئ؟ ما جاي يستهزئ يا حبيبي. انت بتفوز من الحين على البيت هذا، على المخطط هذا. تعال. ما جاي يتنمر. لا يتدخل، لا يتدمر علي. okay زين، اذا هيك لون ويا هذا. اي حلو حلو ساعده شباب. ساعده. فن جزء من يمي، يفنش رجلي وبعدين يفنش مسموح لي إيدي، نساعدك؟ وبعدين يفنش خشمي. والله ما ادري، خاف تموت. قصدي البيت انت شنو مخك شبيه؟ خليني اسوي لك. والله. لا بدون right click right. اسمح لي اطير على مود اقدر هاي. شلون لا ما اسمع لك. اسمع لي اطير. حتى اخذ راحتي بالبناء. okay شباب، بيت تسليكي سريع سريع. الو الو. بيت سريع، بيت سريع. اعرف. بيت سريع شباب. لونه وردي مو حلو. ان شاء الله افوز بالمسابقه. فهمتك. انا شنو هذا بيت التلزق صار؟ نسق نسق. مصطفى اعطيني خشب، خلينا نسوي ارضية الارضية. خشب. سوي هذا اللون، هذا اللون. ساعدك. okay. والله شوف. بعد. اساعدك. يقول بس خل افكر جديدة عليك. اساعدك. يا اخي بيتي صار لعبان نفس. وقف. هذا حاط عيني علي. لا والله تسليكي. تحت فوزهم يا تسليك. لا، مصطفى الراوس انا وياك. يا الله يا الله. ايش تعطيني؟ ماكو قهوة شاي. نساعدك هسه، راح نساعدك. اعطيك الفيديو مال سوشو. لا فيديو هذا. مو قلت لي امسح السي دي اللي عندك وامسح الفيديو الواحد اللي عندي، مو اتفقنا هيك؟ يا سيدي. السي دي مالتك اللي عندي. بتاعك. سيديك عندي، مو انت لولي. ويلي شباب. كسر هذا، كسر الوردي مو حلو مو حلو. مصطفى مصطفى. اي okay، عشتيكم ها. بس دقيقة. شباب، احنا عندنا خلي كويس. الحائط سيراميك. خلي كويسات. باوع باوع. مصطفى شبابيك فين زاد؟ حلل هذا. حط. اعطيني عقود عقود. عقود عقود عقود. عقود. okay. yep. مشكلة ما نقدر لا glass لا. عاش. ما يصير لا glass اذا عندك spruce هم حلل. ابيض عندي ابيض. تعال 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 عندي تعال. اعطيني. بيت سريع سريع شباب. سوي. لك جيب هذا، جيب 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 جيب. لا ملك البناء، انت ملك البناء. اشكرك، شهادة اعتز بها والله. دقيقة. اعطيني ريز. okay. شلون شوف سويت؟ شلون العدالة اللي سويت؟ يمك، شوف انت. أشياء. الابيض الخشب حلل. عد. والله ولا شفتهم. ملك البناء، ملك ماينكرافت. قلت له هو راح يفوز. المؤسس. اشكرك. عندك خشب ابيض؟ العملاق المؤسس عمي. ما سويت. شفت ال item؟ هذا سوي نفس هذا الجو. okay شباب، لحد الان جيد، لحد لا الان خلي هذا جيد. ازار هيك، ازار مثل شلون شوف شلون صار، شوف شلون صار. يلا لا عاد كمل. لحد الان جيد شباب. انا راح اسوي. okay تعال. وينك انت؟ لا لا. يا شباب لازم نفوز بالمسابقة، عيب نخسر قدام هذول. اعطيني خليهم انا اخلي. صوتك ما بيقوم. ما عليك. يسوي basement، يسوي basement. لأن pickaxe شباب، pickaxe برا pickaxe. يلعب النفس. بالله صوتك ما بيقبول. ليش هذا كسر هاك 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 هاك. انا جاي اكسر لك الارضية، انا جاي اكسر لك الارضية. مصطفى خشب ابيض. لا مصطفى ما اريد HP ركض. اريد اسوي مثل الكوخ اللي فوق هيك. سويها كبيرة، سويها كبيرة بناء يلعب النفس. يا شباب لازم نفوز، لازم نفوز. نسوي HP. هاي استكات. اثنين. تعال تعال. ما عليك ما عليك. okay لحد الان جيد، لحد الان جيد دقيقة شباب. دقيقة. guard جاي يساعدونا. انا راح اسوي. لا ما حد يساعد، ما حد هو يساعد. قال لنا ترى، هو ال guard. لحد الان جيد شباب، شنو رايكم؟ واحد اثنين ثلاثة. فلش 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 فلش. damn. لا بالغلط ما عندنا وقت. شموع عندك شموع؟ شوف. انزل بعد. بابا. انزل بعد. بعد نزل. لا. قاعية وردية وردية. بس لازم. لا شو التنسيق؟ تقدر. wow شنو انت؟ التلوى. اشكرك. وحده ولا نبدلها هسه غير الارضية. هذا. علمهم ذول الفشلة، علمهم. ماشي تدلل. اي نوع خشب، اي نوع خشب؟ عندي هذا. عندكم ممكن بس شوية oak عم الدائرة. لا. عم الدائرة بس شوية oak، درج oak، درج oak. اكمل هذا. اشكرك. كسره. ليش عندك؟ ما عندي spruce، ما عندي spruce. هذا. تسلم تسلم. كمل. بيتك زي كذا. وين؟ تسلم. الباقي سهل شباب، الباقي كله ما عدل. مطينا spruce ال guard. سبلوت. الباقي كله عدل. اوه احلى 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 احلى. شنو شباب، جبت العيد بالتصميم؟ دقيقة. اصبر. من برا من برا. هذا ما محسوب ترى، ما محسوب. يلا يلا شباب، فايزين فايزين. بس شبابيك اللي من لفه فايزين اللي هناك فايزين. بيسوي trapdoor إيه، اللي عند الباب. حبيبي والله شو اكو غلط شباب. right click قدام الباب. كمله كمله. سوي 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 سوي. ابيض ما عندي. واو البيت. عليك مصطفى. انت بس باوع سوي عندك طبقات. مواد زيادة؟ فنسات فنسات ابيض شوية شباب. نسوي هيك مثل الكابوس. شكرا شكرا. تم مصطفى. فنسات ابيض، فنسات ابيض يا شباب. تعال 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 تعال. تعال جيت جيت شباب. وين مصطفى؟ طيب بلوكات، طيب بلوكات. فنسات. guard guard. هاي اللمسة الاخيرة يا شباب. نسوي oak مو؟ هذا بيتنا، شنو رايكم؟ بيت تسليكي سريع سريع شباب، سريع سريع، حتى شبابيك فنسات و trapdoor. نعم شباب، هذا البيت يعني وقت جدا بسيط. هاي منا. ها هلا. جاي يساعدك جاي يساعدك. لا لا ما اريد. اي عشت ايدك موتي. اي اقدرني. كلهم يحبون. تعال شباب، انا جدا راضي، جدا راضي. هلا. اعطيني اي stairs، اعطيني اي نوع خشب، spruce او oak. stairs، لا stairs محتاجه، stairs محتاجه، stairs محتاجه. كسره كسره. عندك oak wood زيادة؟ هذا spruce وهذا خمسة. اعطيني الدرج. نفض. okay. اخر سكرين. خلينا نضيف شباب اللمسات الاخيرة. مثلا عندنا هاي اللمسة ضرورية، لازم هاي اللمسة لازم، ضرورية جدا. تمام. okay. احنا نحب نساعد الناس. قل ال guard قل ال guard. ايضا هاي شنو تصاميمهم شباب؟ ايش قاعد يبنون هم؟ اي والله. هاي شنو؟ هذا البيت الثاني حبيبي والله. لا صفوة حفرت حيل، حفرت حيل. لا لا لا، هي حفرة واحدة اكو بيهن. راح نطلعك شوي. ها؟ شغله بالمولد. بعدني ما مكمل، قاعد اشتغل. سويت لك الارضية full. صدق؟ اعطيني spruce يبرا. لا احس حلوة. بس اقمز. وري الدرجة شوية. اقمز اقمز اقمز. دوس space. اي اشكرك. انا ما عندي تفليش، ما خشب واحد كلش. هي شباب امورنا طيبة ان شاء الله، احنا الفايزين. space حتى الدفعة. ثاني. دوس دوس space، ما تشوفني. كمل اللمسات الاخيرة. دقيقة. وها هي. تمام، المفروض يطلع منها. ها اسمع، لا كلمة قالت لك spruce، اعدل لك السقف، السقف يبغى تعديل بسيط. ما عادي يا رجال. ها سلابايه سلابايه. ها اي هنا هنا. yep، ما عندي oak، ما عندي oak، ما عندي oak. حط اي slab. انا عندي. كفو كفو. حلو، لحق لحق. اكو وقت. 15 دقيقة قدام ولا الجوانب؟ هو مين؟ 15 دقيقة. انا كل شيء ببالي. شيل بس، شيل شو اسمه. شو اسمه؟ درج عندك؟ درج درج. okay. اي ايش قاعد اسوي؟ هاي غلط. بعدني ما متعود على هذا الاسم. شو مو مثلك متعود. فرحت اليوم، فرحت سوسو. اوه فرحت والله. راح اصب لك صار. هيك حلو، عوفه عوفه هيك. لك راح اشرك على الحبل الفيديو الجاي، انت بس اصبر. ول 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 ول. شاطر ال guard صار. guard خشب. انت اصبر لي، لك تخسي خسي قبلك كان اشطر وما قدر. اوف صار لك 4 سنين زي كذا. بس ما عبرك انا. 4 سنين احرق بقلبك. 4 سنين. اتمنى 4 سنين. 4 سنين انت ما تنام. وهسه تحققت امنيتك. خلاص خلاص. البيت صار perfect. اي فد فرحان. yep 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 yep. شوف اللمسة الاخيرة. صراحة اسويك اسعد هسه بس. حط هنا هاي فتحه. حط يا شباب شو البلوكات ما قاعد تنحط ليش؟ فيديو. شو السالفة؟ والله صارت. شباب ليش البلوكات ما قاعد تنحط؟ ورا الصناديق، ورا الصناديق، ورا الصناديق. void. صاحبك فقير والله، انت الفقير ذا صاحبك فقير. come on. هذا هو صاحب اللي على نيته. على نيته. عمو قال انت ما يعرف يكتب. ليش تحكي عليه؟ قال في ما جات. هيك شباب شو تقولون هيك؟ هسه لا الحمد لله انا ما احكي شيء من كله مع الدليل. هيك حلو شباب. فوت فوت. سلالة تعال تعال حبيبي. يا حبيبي شباب كسرنا الرقم القياسي. فحم حلوة حلوة حلوة. فحم؟ شباب. اي yep. اي الخونة يشتغلون. اي عملاء. اخ حبيبي حكي ال guard. هاي مصطفى كم بيت صار يبني؟ الكرسي ما هو واحد. منك كفو. السادس مدري ايش قد. يصعد يصعد. اي والله. صعدوني صعدوني. تعال شوف ايش راح. بعد واحدة بعد واحدة بعد واحدة. اصبر اصبر، خل اسوي بعد chest ات. وين؟ هيك مثلا. اكو بعد chest هنا نقص. ليش اكو بلوكات ما قاعد تنحط؟ شنو السالفة؟ سويت 8. شباب حلوة هاي الحركة لو لا؟ والله هو كوخ. nice شوي يعني. لا بس دولة تقليد راح يصير. يقول لك قلد السوسو. لا لا لا، احنا مختلفين. وين الجديد؟ وين الجديد يا حبيبي؟ اول مرة، اخر مرة. شريف عندك تسوي لي فتحه سقف. يطلع مصطفى. شو وقت يخلص الوقت؟ قبل 8 سنين باليوتيوب. yep yep. بعد 10 دقائق. اوه بعد هواي، خلينا نسوي على راحتنا. تعال خلينا نسوي ال glass. بعد هواي شباب، خلينا نتفنن، خلينا نتفنن. على قد الامكانية. نحط اضافه خشب ابيض ما بقى. اريد باوع. سرير سرير. هلا. خشب ابيض عندك؟ على اليسرى الزجاج. لا ما عندي. okay. تعال حبيبي اطلع برا. سوي. شوف شو مخططين ومخططاتهم، خل على اساسها نكمل. اي والله شكرا. يلا يلا. اشكرك. بالضبط تضاريس اللي حول البيت تمام. اشكرك عمو الجارد، راح اسوي لكم بيت يخبل. احلى رقم قياسي، منورين شباب. سلام سلام. منورين منورين حبايب. هذا وين راح الدرج؟ عرفت عرفت. وقع شنو هذا العكس، السالفة؟ هذا العكس. خلينا نسوي في التصميم. ليش قاعد يجيني هذا الزومبي شهروس؟ بالركن. اي 16 بالركن؟ يعني فوق الركن، فوق هنا. درجات ما سويتها، سوى له درج؟ او قبه. دايم بعميد مصطفى. هسه يلا شفته. حط حط هنا. مصطفى معك سرير زايد تكفى؟ سرير لا ما عندي. حتى السرير اللي في inventory ما عندي. okay. هاي هنا هنا. ما عندي ما عندي شباب. شوف الاطراف، الاطراف نسوي خشب ابيض. شيل الاطراف ابره ابره، شيل الاطراف. شوف شوف بس على ما تفهم الفكرة هيك راح اسوي. okay. اوه بتحوطها؟ yep احوط. okay okay، ابشر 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 دقيقة. عندنا وقت شباب. بكسر. عندنا وقت. ما عندي. ولا راح اسوي لك. نحتاج بعد زجاج. عندي عندنا وقت حبايب. ليش لا؟ ليش ما نسوي؟ يقول بعد 10 دقائق خلينا نطلع بشيء حلو. نصنع زجاج وجاي نطبخ اطبخ واصنع. هو قاعد يبني بس بالموارد اللي طلعت. اعطيني اعطيني stairs، اعطيني stairs. نص. لا ما اعطاكم. كمل لك. حلوة الخاطر علي اول مرة يجي. اقول لك لازم شباب شرف معروف. شوف شوف يفكر فيه بعد، يفكر يعني وافق. نقدر نوصل البيت على اليسرى. قال كريم وانت تستاهل. ليش نقدر؟ لازم. مصطفى مصطفى خشب ابيض. ابيض تفضل. لك صافي. okay لا مو لازم اشارك حتى. تفضل تفضل. لك الصافي يوم متعود كله يجي على الجاهز. سوي درجه زيادة، درجه زيادة شباب. هيا خلاص امورنا طيب، امورنا طيب. تعال تعال شوف التفاصيل. yep بس خلينا نشيل حتى ما نصعد بعد زيادة. نذبهن بالزباله. ايش مر هذا الخشب بيدك بعد ما نحتاجه. شوف كذا ما احلى. شكرا بعد نحتاجه مسوي اساسي يقول لك. شكرا شكرا. هاي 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 خلاص خلاص. دقيقة. خلاص. ما عليه ما عليه. ايش تسوي؟ خلاص شباب. هذا مو احلى. هاي النتيجة النهائية للبيت يا شباب. هذا بيتي طبعا سويناه تقريبا ب 15 دقيقة. شباب بعدهم يبنون علي شاكر وسلار. فجولة جولة 360 درجة. اكو زجاج. لك لا لا ممنوع ممنوع زجاج، ممنوع. قلب بيسحل. ممنوع ممنوع. شيل. oh my God. شيل شيل. المهم حبايب هاي جولة كاملة حول البيت وهاي من الداخل طبعا. فشنو رايكم؟ خلينا ناخذ نظرة على تصاميم الشباب. تعالوا تعالوا خلينا نشوف. هذا بيت سلار. okay هذا بيت علي شاكر العملاق. والله حلو ترى كبداية كأول بيت، والله جميل. وهذا بيتي شباب، هذا بيتي ابو درج. فشنو رايكم؟ شنو رايكم؟ الوقت بعد ما خلصان بس خلصت اني. خلينا نشوف شنو راح يقرر. ها كراسي مسوين هنا، ال server كله هنا شباب. بس خلص خلاص خلاص سد الباب سد الباب. هاي خلاص خلاص كملت اني دائرة. يا اخي قال ها زجاج مسموح؟ خلاص خليه مسموح مسموح. okay شكرا شكرا خليه شكرا شكرا. طبعا الشباب ما قصروا بالمساعدة. glass هو عنده. شباب ما قصروا. طفى. اكيد لا حتى لو ما اخذ. مصطفى. yep جميل. تعال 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 جهة خلفية. بس شباب شوف اصنع هنا وسوي مزرعة هنا حلوة. مزرعة؟ قاعد علي من جاي تضحك. اي مزرعة. بس لا. okay هنا هذا المربع، بهذا المربع. اي هذا المربع. سوي لك ابره، خل اسوي زجاج. عندي fence زيادة. لا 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 توصله لحد هنا. لا مو فيديوهاتك منا ابره. ضحكت عليك بالله. كذا ايش قاعد يصير؟ اي ها خلاص ممتاز ممتاز. glass مصطفى. ما عندي glass مصطفى. والله شباب سوينا بيت جميل. هو اي شيء، هو خشب، هو اي شيء. وحده ما عندي وحده. ثواني شباب. اصبر لعد هاي. مصطفى نسوي هو خشب. هو عندي هو. سويت. لا حلوة. لازم مي. هذا كله باستخدام المواد. مالي مي سرية. ها سرية. حلو حلو. سيد عندي سيد هذا سيد. ما شاء الله. ثواني خلينا نزرع. ثواني مصطفى قايمة اثنين هذا. خدك برا. سيزا قديم باللعبة، ليه قديم باللعبة؟ لو جيت قيمته الأربعة. okay شفتني شلون؟ اي بس ليه قديم واسطورة اللعبة اثنين. خلاص خلاص واضح واضح. مستواه قاعد. تعال واضح واضح. خلاص هذا بيتنا شباب. املي هاي الواجهيه فوق. ايش تريد نسوي؟ شو نسوي بعد؟ okay خلي glass اللي عندك. رستوا البث شباب. هذا باقي مني هذا سوسو. ها جارد خليني اصب له. جارد خليني اصب له. خلي حرام. control و Q، control و Q. شباب شنو فصل البث؟ شنو كيت شوف قد حلو قد حلو. منورين حبايب. حلو صبيت له وراسي. لا على راسي. هذا راسي يمي، راسك يمي. سوي لها سوي. شنو رايك بالجو؟ ايش هو؟ okay انا قتلتك بزودي. شوف اريد اسوي لي حبل مال مشنقه براس هذا. جميل جميل. عندكم bone meal؟ عندي. اعطيني. اي والله اي كفو. مصطفى شيك الداخلية، شيك الداخلية. مزجها من ال glass. ممتاز ممتاز. خلاص شباب ها هي خلاص. شنو رايك؟ تعال هنا علق راسك. حلو حلو. لا علقته بالباب. ايش بيك؟ باعتيبو. وين جوا؟ علاوي تحتاج مساعدة؟ لا ما احتاج. الشباب ما قصروا. بس رايك بالبيت؟ هنا تعال. اكيد الشباب ما قصروا. اول بيت بحياتك هذا؟ هذا اول بيت بحياتي والله. جيد جيد جميل والله. زين وين بيتك؟ وين بيتك؟ بيتي اخر واحد. شوف بس دقيقة. وين الراس؟ وين الراس مال هذا؟ مال هذا جارد سالار. كركي ابو الكرك. اقول لك بس على مشنقه من فوق تقدر تجر. اريد راسه. اي حتى لو من فوق ما عندي. اكو شوف الجارد كتلك. تعال شوف الجارد. اقول لك قيمته يا معود. سالار ما قيمته، ما قلت له، بس قلت له حلو. لا شنو الجارد يقول اثبات قيمة؟ شو يقول؟ اريد هيك خيط. خليه يكملون اخر شيء تقييم نهائي. يا ويلك فوق الاربعة يا ويلك. اسوي حمله اعتزال مصطفى game over. اخليك شفته فوق الاربعة. انا عندي مثل هذا دقيقة. اهم شيء جارد وين ما خلص الوقت؟ خلاص وين ما اشوفه. هذا سوي لك باب، سوي لك باب، سوي لك باب. ها شنو ها؟ يا هو الطاميس جيبوه. ميسي هاي ضل اشرف ضل اشرف. انت صار لك 4 سنين. باب حط لك باب، حط لك باب. خلنا نشنقه. تعال okay الباب علاء فوق فوق. انت مو تريد شو اسمه مال مشنقه؟ طيب الراس وينه؟ هذا الراس فوق. بعموتي بعتيبو يا بدر. سلام سلام. تريد تروس بالبيوت ما عندي مشكلة. لا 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 انا راضي، انا راضي. تركي حبيبي. مصطفى تعال شوية. سهلة سهلة سهلة. ترى يقولون بس وقف. لا لا شغال شغال. لا نحب نصير رستوا شباب، رستوا جماعة، بث وقف. شغال شغال شغال. welcome welcome. منورين منورين حبايب. هالمزرعه هاي التعبان. منورين البث. هالمزرعه يلا هنا ابو المون. هاي هلا نور. سوي لنا صاير هنا، قالوا له صاير مؤمن. تحدي تحدي بناء، تحدي بناء. انا علقنا راسي بنص البيت. قارب حبيبي ما ناوي صار هنا يحتاج منا سلام. شنو رايك؟ لا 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 لقفتي لقفتي. خذ عده لقفتي. عندك علي فوق. لا رؤوس لا نهائي. لا يدخل. اخر. اكل يا معود. اكل. استخدم موارد. بعد 5 دقائق اوقف خلينا نسوي حديقة قدام البيت، ايش رايكم؟ تعالوا. هو قال بس بيت، بقي بس بيت هسه يجي. ارتجال من عندك، ما لك علاقة. لا شنو هاي بابا؟ فلش هذا. لا خلي مصطفى بنت. اكو صوت يحترق منه سوسو. اي سوسو، شلون سوسو؟ مؤمن ملك. احترق احترق. صار له 10 سنوات بعد اقدم من علي. انتظر علي يا زلمة. هذا الراس اللي وقع الراس. اخذوه وينه؟ يعطي عدي هاك. انطيني او انت خلي، تعال هيك بيدك. كفو شباب، والله حطمنا الرقم القياسي. وضعهم تعبان. ساعدهم اثنينهم شباب، خلينا نشوف سلار شنو حط له. سوي لي هذا. اوه مخزن جميل جميل جميل. ليش تصاميمك سلار كلها هيجي؟ جميل جميل. شنو حط له شباب؟ شنو حط له؟ اعطيكم شو اسمه؟ شنو المربعات؟ هذا مات حبيبي هذا. من عنده شخاطه؟ من طببه؟ نحط له حركة ال grass. اي ممكن. شاكر كيف الحال؟ ممكن. هو سوسو يقدر يجيب لك ريبات. والله البيت مال علاوي هذا يساعد سوسو. 0 ممكن شباب، خلينا نساعده. 0 اطلع 0 0 من 10 0. حركني. قلت لك. اوه شيء. okay شيلوا دفنوه. كتلة. ماكو زرع نبته شيء ورد. على بيتي. ثواني شباب، انا ويا الاثنين. ارضية تقدر نسوي ارضية. شنو هالخشبه سلام؟ يقلد علي مو حلو. نقدر نسوي لك. شنو هذا مو حلو؟ علاوه زوليه على شكل هذا. خلينا نساعدهم شوية. اي هذا ورد. شنو زوليه؟ مصطفى زوليه من راسك. شوف طرقات. بس اسوي لك شغله بعد. شنو صاير؟ والله هذا عجبني، هذا خوش. نساعد سلار شوية، نساعد سلار. اطلع. طلعوا. بيحترق شباب، بيحترق. هنا ساعده شوية نحط له. لا تعال. اسمع، ليش كيف بعد ما تفوز اخذ بيتك هذا اللي بنيته؟ فوانيس. اخذه. شلون نعلق شباب؟ نقدر نحط شيء. نقدر نعلق على راسه. يلا اقول لك خلي بايت. اي علق على راسه. حرقه. شنو؟ والله ابداع. اريد اساعده بشي شباب. انا فقير. شو اسوي له؟ وين ال guard؟ جاي يحترق. شو اسوي له يا عيال؟ اريد اساعده. شلون نسوي يشتغل؟ اي زعلت حقك. عفوي. نحط له فزاعه. اصبر. قاعد يصير. عفوي. ترى اللي يقول عفوي هو مثل هذا السياج هنا قدام. هاي الباب سويت لك اياها. اقول لك شو صارت بعد واحد نسوي له شباب. بعد واحد. حتى ما تحسن. يلا روح. خلي نسوي له بعد واحد. بلش هذا. هذا حبيبي. تعال. حلو على سيدك. اخر دقيقة خلينا نسوي فزاعه، السلام. خلي بالقاع هاك. خلينا نسوي له فزاعه شباب اخر شيء. لا هاي بالقاع هاك. حط لك شغلات. ثواني. ها يم المزرعة نحط له فزاعه شباب. فايده بيت ما يساعد. والله full. okay. لا شنو هذا؟ شنو هذا؟ والله البيت اسطوري. تمام. ترى شنو بعد؟ انا مخلص جاهز، ما عندي شيء بعد. سلار ما فنشتك، اخذ ثار بغير طريقه. هاي حلوة. هي فزاعه بالزرع. قلبي ابيض. تعال قول ما يحبني ويساعدني. تعال يحبني. تعال شوف. حطيت لك شغلات بالمخزن وبالحديقه. الخصم ما يستاهل تعب. اخر واحد. هذا بيتك قبر، بيتك كنا قبر. اطلع من البيت. اي راح ادفنك بيه، راح ادفنك انت ومسيرتك. هذا بيت ايش هذا؟ رابع بيت مصطفى. غير الموضوع. شنو هاي مصطفى؟ شنو هذا البيت؟ عجبك؟ رهيب. تركي لا تزعل وهاي. لا بس بيتي احلى، بيتي احلى يعني بعد. بيتي بعد هرب. انا اعطي التقييم. يلا التقييم. نعم. شرفكم يا احلى شرف. 100 مليون يوتيوب العراقي. اليوتيوب العراقي. مصطفى game. تابعتني. سوينا جولة. عادي اخويا ماني. نعم شباب، بيت متواضع. ما توقعت. صار له 10 سنين صار وياي. يا شباب، يلا يلا. اول شيء الطريق هذا طريق اصفر، عندنا بالخارج مزرعة بها خضروات متنوعة، شوفون خشب مشكل، مصابيح، شمعات. تور تور جولة جولة تفضلوا جولة. تفضلوا شباب تفضلوا. سرير كامل من الداخل، افران، اضاءه، crafting table. full full. نعم. من ورا من ورا مصطفى. الدرج، السقف ابو الدرج، حلو. سقف ابو الدرج. والله مصطفى 10 على 10 والله. انا اقيم اشكركم 10 من شباب، 10. اشكركم 10 من اشكركم 10. هو يا هو. هو احنا لجنة شكرا عم القاد، شكرا. ما توقعت. البيت الثاني. okay، هذا بيت الشباب. هذا قد ما الدجاجة، القد ما الدجاجة. ما يكفي ما يكفي. okay. سمعت اللي ببالي، تسكت بحضوري. سيزر حبيبي وخر. يلا. هذا البيت شباب، البيت هو صغير، اكو عندك هنا قاعدة بس كذب، هاي مو لا اكل قاعدة. اكل راح تموت. ها شلون تدري هاي؟ شلون تدري انا راح؟ تعالوا فوتوا جو هنا، راح تطب. شباب بس سمحوا لي اشرح للكار العمل. هذا المخزن مالتنا، البي اوكسجينات وبي تشيستاتنا وبي كرافتينات، وبسيط يعني. بس الفكرة مال البيت انه هو صغير من فوق، بس هو المساحة الرئيسية مالته من جوا. والسقف همين تعبنا بيه، فيعني صار اكو اختلاف بنوع البلوكات بين المخزن وبين الفوق. اكو هنا عندك كرسي مال استراحة، واكو سقيفة فوق جميلة، وهذا هو بيتنا المتواضع. هنا عندك حديقة. 4 من 10. المخزن والله شباب، المخزن احلى من البيت، شو السالفة؟ اي تفضل عزيزي. طبعا مبدئيا البيت مستوحى من الحضارة الفرعونية او اليونانية نوعا ما، دمج بين الحضارة الفرعونية واليونانيه، تعرف من فوق اكو هرم مصري واللون ابيض، حضارة يونانية جميلة جدا. الباب وردي، محبة بواحد مجروح. نعم. طبعا احنا استوحينا راسه، حطينا 3 رؤوس من فوق، تشوف مثل ما تشوف عزيزي المشاهد. عندنا هنا طلع برا، طلع برا، جاي يصبني، طلع برا، يشوش علي الافكار. تمام. طبعا تم بناء من قبل اشهر الخلفات، العمالة مثل ما قاعد تشوفون، زجاج اطلالة منه، بيت واسع تحسه هيك يعني. والله حلو الشباب، مرتاح. اقيمه 8 من 10. بيريح هذا بناء 8 من 10. اطلع برا عزيزي. واحد يفتح لنا الباب يا ولد. حشرني. بيت سلار، بيت هذا يعني ناخذ بنظر الاعتبار هو بيت بحياته. اي 1-1. هذا عمل فني لا تنسى، قلت لك مزجة الحضارات. قدم قيم، قدم تنين، قيم تنين، قيم صفر. ليش التنين؟ ليش صفر؟ 10. 10. دافع له سلام، هذا دافع له سلام. كافي، مشكور مشكور على ال gift sub. نعم صديقي، ربي يسعدك، شكرا. شوف انا دافع على صديقي. جيد جيد. okay، 1-1 يقيم شنو؟ بدون هوسه بدون هوسه. فقديم هي دماء تراه سفارت وكل دماءكم. الحين يقيم بس لو واحد يحط له ترجمه من يحكي من ضرب راسه. لا ليش راسه احمر؟ نعم. ترجمه مو تريد؟ ها؟ ترجمه؟ مو انت صوتك ما مفهوم. عقلك مو مفهوم. okay. اي والله، اي والله قال حكيت اللي بقلبي. ثاني صاحبك ليش؟ زرقت. تفضل قيم. 7 7 7.5. okay. لا 6 تساوي لي. مشكور كابي حبيبي. 10. ما تشرفت. 10. لا مو 10، لا 10. ابلع. ملك النوبية. يكسر واحد هذا، ما حد يفيدك بس ملك النوبية. ما يفيدك عمي. تفضل قيم. 0. شنو؟ 10. صلى قرن وياهم يبني وما ادري شنو. شباب شقيم شقيم يا عيال. 18 مليون شباب لا تنسوا. صراحة انطيتك 10 سلار تحكي علي. 18 مليون الالوان اذا هي بالارقام كان هسه 14 مليون ما يفيدكم هذا ترى. ما اريد احكي، اذا هي بالارقام كان هسه يعني اخي لساني. هذا مسوي بيه مخبأ، بس انا ما احب هيك. يقول لي شفا بالارقام كان شفا ما صار عنده 7. الثاني الجاي بس ما يعني غيرها. صعد صعد. ليش ما تقول مستر بيست مثلا؟ ها؟ صعد. خشي اقارنك بيه. صعد. سوى دفن بالغلط. المفروض تقول مستر بيست. تفضل قيم. ليش تحكي بالارقام؟ انا احكي بالارقام. تقييمك جدا مهم. اشكرك اشكرك، احنا ناخذ بنظر الاعتبار اول بيت بحياته نشوفه ممتاز. ساعدوه بيه، مو هو بناء. اي بس مصطفى ما يخالف، اعطيه 7. ها مصطفى، ها 7 زين، 7 ناجح. قليله عمي قليله. 7 7. شوف الحضارة اليونانية جيدة. وين الحضارة؟ هو سقف شنو؟ 7 جيد. هرم فوق هرم. جاي يضغط عليه، جاي يضغط عليه. هنا بيت صغير بس بمزرعه وبفزاعه وبمخزن جوا، فما تعطيه 7. 7 ب7 يعني بشرفك هذا تقارنه بيه؟ بمخزن بمخزن. يعني هذا بيت تعطيه 8. مع الفزاعه. جيد جيد. ما نفرق احنا، ما نفرق ما نفرق. انت شو طبعا انا هنا 10. اي 0 يلا 1. لا 1 خطيه. 1. عاشت ايدك ما تقصر. 8 مصطفى عجبني. ها 8 وبيتك 10. شلون؟ لا okay. بام. اني okay. هذا البيت 0.1، هنا 10، هنا 10. ابو الصوف الكبير ملك اليوتيوب العراقي الحقيقي. طيب اول قناة توصل اللوقي مال ملك اليوتيوب العراقي. تمام ذولا جابهم سوا، جابهم. قارد جاي يحكي علي الفاظ بذيء. طيب 9.5. انا هذا متعود على كلك، يعني هذا بيوته قل مال دجاج. -10 -10 هذا -10. اي -10. ما توقعته هيك بيت، ف10 من 10. اشكرك ابو ملك الغدر واللواقه. اي يا هو صاحبك. الغدر الغدر الغدر. دخل حمام قبل. والله شباب ما توقعت مؤمن يعطي تقييم لعلي شاكر اكثر من سالار. ملك الغدر. يفتهم هذا بيت 10 من 10. شوف حتى الزومبي يجي رجال برنس. كفو يبرا كفو. يقول بيام. قيمنا. سجلت لو ما سجلت لو على الذاكرة. 0. ايه هلو جاي يحسب. لا تضحكوا لا تضحكوا لا تضحكوا لا تضحكوا. حسبي الله. حبيبي human calculator. بدي ياخذ break. نمره بدل. تشوفون؟ okay. قال ملك العفوية يفوز. ملك العفوية يفوز. let's go. قصدك سوسو. يا ملك العفوية. سوسو ملك العفوية. مبروك على زين. وبيتي يا حارس، وبيتي يا عدالة هي. ترى بيت مصطفى حصل اعلى تقييمات. انا بيتي يا حارس. هذا ضيف الشرف يفوز طبعا. بس ضيف الشرف لو بيشكيل كان وصل لك 4 سنين. ملك انحيازية على قد عقله، يعني نعطيه على قد عقله نفوزه. اي ما في. منو ملك العفوية؟ لا يا حبيبي انت شنو غبي؟ ليش ملك العفوية؟ لا يا حبيبي جاي شنو هاي ياهو جاي. انا صرت ضيف الشرف. شنو انا ضيف الشرف؟ يابا الفائز فعليا يتقدم. سوسو. لا ملك العفوية روح له يا حبيبي. ملك العفوية. مبروك مبروك. ايش حصلت؟ okay نص. شنو هاي؟ قطعة ارض يرموك. هسه منو فاز يا حارس؟ انا ما افتهمت منو فاز؟ والله ما ادري. ملك العفوية. منو يعني؟ قول اسمه قول اسمه. قول اسمه. علي شاكر فاز؟ علي شاكر. مصطفى احترق. لا حد يكذب. احترق. بس دقيقة. حيموت. ننتقل الى المسابقة التالية. مسابقة تالية اكو؟ مسابقة تالية. okay. مسابقة ثانية. سيفك ذكروني بعدين شباب. ادري بالسيف يوم سلار، بس قاعد ننسى. ذكروني بنهاية المسابقة، لان خاف السيف يفيد سلار، يعني انا خليته يمه، خاف PvP شيء. IQ مالته ما حركته والله. ما سوسو ضربني سوسو. جاي يكذب عليك جارد والله العظيم. لا. شباب اذا طبينا 24,000 خذوا لي screen okay، من الرقم القياسي ما طابين 24 قبل. مشكورين ربي يسعدكم ومنورين البث. على راسي والله شباب منورين. مرة واحدة زرقاء. شنو هالمسابقه هاي؟ شنو هذا؟ واقف هذا شباب. شنو هاي المسابقة؟ نظرات سينما. هسه شنو التحدي اللي بعده؟ سودة علي. طفى بعد ما يشتغل شباب باتر ما شغل بلا زحمة. مال لورا حبيبي مال. اريد اكل شنو خي؟ اوقف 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 اوقف. لا تسحبني. اسحبني اسحبني اسحبني. يلا. ايش راح يصير شباب؟ ايش راح يصير؟ شنو على التحدي؟ الاكل يعطي لي golden apple. MLG مثلا شنو هاي؟ نضحك عليه ايش راح نسوي هسه؟ لا باخذ ال mace مالتي تعال رجع. لا ينزل عليك بال mace. مسامة الشعر. الشعر. شنو؟ منو أفضل شاعر بيناتكم؟ منو افضل شاعر؟ okay سلار. هو بالراب ما فالح تريده بالشعر؟ شلون؟ حكي جانبي ممنوع. تمام. حكي جانبي ممنوع. ألاعب العود على ظهرك. اسف اسف. ولا كنت من الثورة. من يبلش شلون اللي هو؟ مو انا والله مو سلار مو سلار مو سلار. سلار. مسابقة الشعر. منو؟ واحد شمر wind charge من جوه. منو؟ سلار. انا شايل wind charge ما حد شايل. انت شايل انت شايل انت شايل انت شايل. عاشت ايدك عاشت ايدك. زين بس ريبني شنو اقرا الشعر وين؟ ايش رقعه بالزمن. جارد يعني انا لهالدرجة زوج اقول لك. انت شايل وين تجذبني؟ انا ترى فاتح free cam جاي اسوي لقطات سينمائية. منو ملك ويسوي حركات؟ منو ملك الشعر؟ وايد مند. منو ملك الشعر؟ شوف ال server بالاعلام ادور على غير سيرفرات. ايش بيه الجارد؟ ضايج ضايج اليوم. جاهزين؟ ثواني ثواني. قدم. ها اصعد على بلوكه. تقدم تقدم مصطفى. فارس ترى انا ما مو يم الشعر فما اريد اشارك. لا شارك شارك ما يصير مصطفى. مو ابد ولا طقه والله. ما هي ما شعر. حتى لو سوينا. انا قيم okay. لا تخليني بهيج موقف الله يخليك. التقيم. بس ها صدق. oh my God oh my God. اذا بصدق هاي راح تضرك هو يعني ويا التحيز. هسه ابحث بالجوجل سلام. تتحداني؟ يلا اتحداك. لك بابا انا الشاعر من 2006. اوه الشعر مفتوح على اي موضوع. 20 سنة. انا ولدت 2006. 20 حبيبي الله يبارك. كنت ما مخلوق. الله يبارك. تعال اني اشيب واحد بيهم شو تريد؟ يلا 1900 سترة وبنطلون. يدورون على شعر شنو بالجوجل؟ شباب انا هو يمكن سلام. لا انا ما شوف ودي يدور ارتجالي ارتجالي. لا انا جاهز انا جاهز انا جاهز. ارتجالي. انا ارتجلت كافي كل شوي ارتجل قدام ما يسوى. يلا اوف يلا روح توكل. زرق. يلا حارس. يلا يا جارد. والله شباب شباب انا يمكن راح اعتمد على تصويتكم، انا حتى ما اصير كبير يبلش. يلا بسم الله او هيك يقول لك. اي ها لا اصبر بعد لازم هو يكتب. يقول لك يا ولد بس لا تضحكون لا تضحكون رجاء. انتوا بس عليكم قولوا الله تمام. ما عليك ما عليك. شوف اللي اسمع صوت اي واحد غير المتسابقين يتبند من ال server. تمام تنبتوا؟ تمام افتهمنا. تفضل بما انك ضيف. يلا شباب استعدوا. يلا يقول ابلش لو لا؟ بلش. طبعا للحكم اهداء للحكم مصطفى. اشكرك. يقول لك هواي من البشر حلوين عكس اللي ببالي اللي قدامي تمام. هواي من البشر حلوين بس انت الك ميزة. مصطفى تدخل للقلب تهريب ما يحتاج لك فيزا. الله هذا الله صفقوا لي شباب. تصفيق الله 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 تصفيق. الله وقع. الله على الارتجال. شنو انت؟ سلام راح هيك على علي شاكر متاكد. شعر تفضل اقترح. اقول لك يا قلبي لا تحزن بعد، تبكي على الراح، عوف دموع عينك لا تبديها، ووقف على الجرح لا تصرخ وياه، راح اكتب قصيدة والك اهديها يا مصطفى. مدينة ألم روح ولا تظن ترتاح، وانا ابن المدينة وتيهت بيها. الله يساعدك. يا اللي عندك جرح، يا اللي عندك جرح وتقول لي مجروح، خايبان جروحي فاضت وين اوديهن؟ الك وين؟ الله صح لسانك، صح لسانك. شنو كلاوات هاي؟ بس توقعت يعني واحد يصب للثاني، شو قاعد تمدحوني انا، شو عليه؟ المهم اي الحكم. ملوك اللوحدة. action action شباب، اكشن. مصطفى شنو؟ صار لكم ساعة بالبناء واحد يحكي على الثاني. diss track ات يا ولد. اي diss track ات. عمي اسوي عليه battle، شباب battle، طبق، diss track battle. والله يعني طبق، battle. كل واحد يغلط على الثاني بالشعر. diss track ات مو هسه التصويت شباب، التصويت النهائي، التصويت النهائي نريد مو هسه. دبروها battle. يلا. يلا شنو طبق battle؟ battle. يلا تتيتها بس منو فاز؟ عفوية ارتجاليه. بول ارتجاليه. لا منو فايز في مسابقة الشعر؟ يعني واحد يحكي على اي الثاني. ارتجاليه. الفايز غير بعد جولة لو شنو؟ لا، هسه راح تصير battle rap. اي هو لازم نكتب له، لازم من يكملون اقيمهم، من يكملون. ارتجاليه. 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 نعم. يلا الجولة الاولى. بلش شوي، بلش لو انا بلش. خل افكر، اجل خل افكر، مقص. خل افكر. okay. اجل مقص. حجره ورقص شلون إيه، راح بالشارع. يصير؟ شباب ما اريد اتحيز يا عيال، لا يا توصف عيال بالشغل. تفهموني، ما اريد اتحيز، اثنينهم اصدقائي ما عندي اي مشكلة وياهم، ما اريد اتحيز، اريد اصير عادل، عرفت شلون؟ فخلينا نشوف، خلينا نشوف. انا توقعت يعني واحد يقول له انت علاوي، انت علي شاكر، يحكي علي، وتوقعت علي شاكر يحكي على سلار، بس ما صار هيك، ما ادري ليش. المهم نشكر صفا. بلشوا. زوج النفسي. دا افكر، دا افكر. شنو تبي شنو اول سطر. شنو؟ يفكرون يفكرون سالفة انت شيء. والله يعني قصة قصة. قصة اكو اثنين كانوا اعداء، بعدين نعم صاروا اصدقاء. هذا الشيء ولا سالفة؟ لا، ظلوا أعداء. سالفة. بعدين رجعوا اعداء. إيه، هيك حلو. رجعني لا حبيبي. رجعني. ما شنو قاعد شو يسوون؟ سوالف سوالف دا ما ألف، دا ألف. شو اسولف؟ جاي الف انا مو ارضي ملعبي هاي حكم. يلا battle. بس دا والله ألف، دا ما ألف، بس جمع دقيقة عليك. شوف كتبت اول سطر، بس السطر الثاني بس خل اخلص دقيقة. اوف اوف اوف. ويلي ويلي كلكي راح تنجلد، راح تنجلد. okay انا راح المسحل. ارتجالي قصة قاعد. الطرش لا الاحمر. تريد نصيحة شو يقول لك انت قل له عكسه. لا ما راح اجهز له شيء. قصة شوف علي، شوف الطرش انا شلون الأحمر. قوي، شوف شلون انت easy بالنسبة لي. يلا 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 هسه نبلش. يلا دقيقة. والله ارتجالي والله العظيم، ما راح يعني ابحث ولا اكتب okay. ولا اي شيء. هاي ايدي شباب مرفوعة والتليفون هذا مضموم. ها شباب by the way ترى التليفون على الصامت لانه العفوية خربت حرقت التليفون علي. ما غيرت العفوي، اكثر عفوي بالدنيا انت، صار ليل. اكبر عفوي بالحياة أنت. احترق احترق احترق. اي بعد. كوم مين؟ قصة الطرشي. عمو قاعد خلي الدنيا صباح. تريد قصة الطرشي الأحمر؟ اريد. هاي بالمتوسطة كنت أروح للحانوت، بس الفرصة صغيرة، كان اللفة يحطون بيها الطرشي أحمر، فكنت يعني ما أستمتع بيها لأن الفرصة والله صغيرة. الحين حافظها. ولحد الآن مو حافظها بنفسي، مو بس حافظها. زين، ف يا ريت تزودون الفرصة وشكرا. لا مسوي مسوي 10 دقائق. والله؟ والله. والله حلو 10 دقائق يعني تلحقون. ايه. شنو هالطش الاحمر؟ مو هو اللفة كان بيها طرشي احمر كان طيب. ايه كنت بالمدرسة كبه وطرشي يا حبيبي جاي كبة؟ انا راح مدرستكم يسوون كبة؟ يكتب لي. هاي مدرسة لا من VIP. البيت اخذها طبعا. ها. من البيت. إيه، نعم. اسمع المدرسة يسوي كبه. وياخذوها من عند الطلاب. جعت خلاص. لا اي والله. والله انقهرت، ياخذون الاكل منك. شو تسوي؟ صح والله انا هم عندي تجربه سيئه، يعني كنت اكل لفه مال لبلبي بالشتاء، فاجا ويلي اجا يلا واحد بلش. اجا واحد طاير لقفها من ايدي وظلت بيدي نص وهو اخذ نص. انا هم انبقت مرة. ها جاهز لا جاهز. بس حصلت نص، اي نعم. والله زين. بلش. يلا جاهز بلش. قدمه. يلا. يلا. يقول شفت الدجاجة تصيح قلت لها كركي كركي، أوه. وقررت من اليوم إيه. انا اخذ حقي. حلو. خلاص. okay بس شفت الدجاجة على الوزن؟ اي على الوزن وقافيه. كركت وهي دجاجه. إي، وهو كركي. اسمع. كركي. اسمع يا حبيبي، خل اعلمه واحد شلون يكتب ابيات. اي شوشو لا تزعل، ترى الدنيا ساحة، واحد يثبت نفسه والثاني من الساحة. اوه الله. okay. لا okay. ما عجبني. مو قوي. معود. okay. لا قوية. جاوب. صار له ساعتين يكتبها، طبعا هو صار له ساعتين يكتبها. لا ما صار له ساعتين. قبل لا يجي ما كتبها اصلا. رد. ارد طيب. دقيقة. عم تقعد عند ساعتين. صار لكم لا، ساعتين لا، بهاي بس هذا اثنين. راح انام وارجع. هاي تيشنام مطلب عارف شلون بينام. الدنيا. شو قاعد شلون ينام؟ اي ارجع اقعد. خلي يكملون شباب، خلي يكملون. ايش صار بيدان؟ شو انتم شو أكتب له بطيئين شباب؟ شباب انتم. ما ادري battle، حبيبي، انا إحنا اول مرة نحتاج اشوف هيك إلهام. battle صفنا. أول مرة أشوف ماني فيه شعر شو اسمه، مو freestyle هذا حجي، مو freestyle. جارد بس حط لنا لحن مال راب، والله استلمه freestyle infinity، بس ما بدون لحن ما اقدر، لازم أكو لحن. شغل له شغل له، خلنا نشوف. شغل بس شباب من يعرف يلحن حتى بدون copyright. شغل. خادم شغل. يلا. زين خلاني اسوي له بيت بوكس. شغل. منو يعرف يسوي hit box؟ اي ها هي ارحم ChatGPT يا حبيبي، عوفه اطلع. يا. والله ليش قيمة سلار هيك؟ عندي عداوات سابقة معه. ها شنو؟ يلا. يعني ما مداريني. شباب شوفونا غير تحدي، هاي سالفة مطولة. هاي شنو هاي؟ يراد لها تجهيز، ساعتبر انسحابك. ها لا يعتبر انسحاب. لا مو انسحاب، لا. شباب نصيحة. هذه راد لها شنو؟ هاي راد لها يوم كامل هذا. لا شباب تريدون نصيحة؟ تمام. بعدين انا شو اسمه؟ موافق على طلب التأجيل. شنو ما اسمع غنى. موافق على طلب التأجيل، لا تكذب. ها؟ موافق على طلب التأجيل، موافق. موافق؟ لا اله الا الله. الآن تأجيل. الجولة الحاسمة. اي الجولة الحاسمة في حلبة الملاكمة. 3-1 مو؟ 3-1 في حلبة الملاكمة. حلبة وأنا سأكون الحكم. 3-1 شنو؟ تخسي وتعدل. كيفك يا 3. تعادل. يلا. لا كفو. ايش قد جارد ايش قد. الجولة النهائية ستكون في ملاكمة. ملاكمة بالأيادي؟ الكركي ضد علي جاكر. يلا. ولكن ليس هنا. في الحياة الحقيقية. وسأكون الحكم. يعني PvP. بالواقع. بالواقع. ويلي الله اشرح. موافقين اثنينكم؟ يعني الجارد مو انا خاف خطيه يبكي. مو اذا ما اسوي عيونك لا تحكي لا تحكي لا تحكي واحدة حمراء واحدة زرقاء. لا تحكي وقتك. تمام. اذا ما اسوي دون سكنك. اذا ما زرقاء يعني. زرقاء. اي. اوه زرقاء. هل تقبل الطلب؟ اقبل. كفو. هل تقبل الطلب؟ اقبل. واذا ما اسوي الشعب الخده هاي معودين. مو كركي. لك تحشش على الشام. لك اذا ما انقل مكانها من اول box فجاة صار مشكلة عندي حكاية. يلا هاي ما اريد احكي اخاف يزعل كركي. okay نجي. سوف يتم تحديد وقت المباراة في وقت لاحق. بعد الاتفاق مع الطرفين. وشكرا لكم سيداتي سادتي. شكرا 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 شكرا. انت تحضر بالحقيقة. يمكنك يوم ما عيش طبيعيا الان. شكرا. عيش طبيعي. شكرا. عيش طبيعي. شنو ملاكمة الواقع؟ يعني صدق راح يصير سلار يعني، ها خلاص صدق ملاكمة. اي والله والله راح تتصابون. نجي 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 علي نجي دير بالك وبعدين يتغير رايك. انا يتغير رايي مع الاسف. معركة مع الاسف. اشمره اشمره. وبعدين ما تحكي، ما تروح روح اخذ ما تجيب انت قوي انت ما ادري شنو. لا ليش تضربني؟ ليش شباب بدون عنف؟ ليش ما عندك دروع؟ والله شباب بصراحة يعني أنا شايف سلار بالحقيقة، يعني سلار بالحقيقة ما شاء الله ضخم. عدلاوي ما شايفه بالحقيقة الأمانة، بس سلار يعني طول جسم full، فيراد لهم تدريبات شوية على مود هاي المباراة راح تصير بالحقيقة. بس والله اكشن يا جماعة، اوعدكم راح اجي حتى اذا اسافر ما عندي اي مشكلة، ونشوف ايش وقت تصير. شوف شوف السيف السيف السيف، اي والله 80 سنتيم راح يوقف قدامك. مرعب مرعب. شنو انت يمكن ما متابع انت ملاكمة ترى، شو اسمه مو بالطول هي. اي هم ميسي بالعرض مو بالطول. لك انا بس وقفت قدامك راح تخوفك يعني دقعد. وين انت لحيتك ما كاملة. مو من شبيه على كم شباب بثوثكم، انا بعد ما عندي شيء. في مال لا في مال لا. دربوا شباب، الدرب صار اصفر شباب، شوفوا وجهي كيف صار اصفر بالحقيقة. اصفر صح. الدرب اذا ما سوي عيونك لونين. يلا هاي الرجال سويها. يلا بيناتنا الايام. full هيوان full هيوان. دخلوا نادي، سجلوا بنادي شباب، الدرب بدون نادي. لا بس بدون نادي يعني اطب له هيك على الخبرة الحالية.